نعم نحن الذين أزلنا الدعم عن المحروقات، وليني اللي ما كانش في البال ديالنا أن ربما غتواطؤوا على جيوب المواطنين غير مشيت، حتى مشيت، ملي كنت رئيس ديال الحكومة كان الثمن ديال المازوط 7 دراهم، عقلتيو ولا نسيتيو؟ ملي مشيت عاود بديتيو كتطلعوا وكتربحوا الفلوس بلا قياس وكتخرجوهم. ولكن دابا كاين فرق، الفلوس اللي كنتيو كتاخذوا قبل كتجيبوا لنا الأوراق ونعطيوكم الفلوس، هي هذه الحقيقة، واش داك الشي شنو تحت منو الله أعلم، أنا ما تنتهم حتى شي واحد، ما نبغيش نتهمو لا في الدنيا لا في الآخرة بلا حجة ولا برهان، ولكن كاين كلام، وهاد الشي قالتو سيدة محترمة، قالت باللي ما عندناش وسائل باش نضبطو واش هاد l'essence حقيقي هو اللي تشرى ولا لا، هاد الشي اللي قلت لكم، وما جاوبتونيش، ومشيتيو كتحركوا.